فاول بارتي اللي هي لي ميكروب اللي هي الجراثيم. دونك باش نشرحوا الجهاز المناعتي نديروا هذه المقدمه. L'introduction. Le système immunitaire est un système de processus biologiques qui sont effectués par les organes et les cellules de partout dans le corps des organismes vivants en vue de les protéger contre les maladies, les toxines, les cellules cancéreuses et les particuliers étrangers appelés germes. Ce système vital identifie les agents pathogènes tels que les microbes et les virus et s'efforce de les éliminer et tuer. Donc le système immunitaire, الجهاز المناعي, est un système de processus biologique. عنده واحد الجهاز اللي هو حيوي. الدور ديالو كيتكون من واحد لي زورغان et les cellules de particuliers dans le corps des organismes vivants en vue de la protéger contre les maladies. Donc هو كيتكون من واحد الاجسام, هو اصلا كيتكون من واحد الاجسام اللي هما لي غلوبيل بلون. انا ديجا تكلمنا عليهم في الدرس ديال لا سيركيلاسيون اللي هو لو رول ديالهم هو لا بروتيكسيون. دونك كيديرنا لا بروتيجي كونتر لي مالادي, ضد الامراض, لي توكسين, السموم او السمين, les cellules cancéreuses, الخلايا السرطانية, et les particules étrangers, particules étrangers, الجزيئات أو الأجسام اللي هي غريبة أو الأجنبية, وهادو كيتسموا بالجراثيم. دونك هادشي كامل كيتسمى بالجراثيم. هاد السيستم فيتا ايدونتيفي لي زاجون باثوجين. دونك هو واحد الجهاز اللي هو حيوي كيقدر يجبد ليا العوامل اللي هو ضاره بحال لي ميكروب لي فيروس, وكيعمل سي فورس دو اليميني اي تيي. دونك كيعمل على القتل ديالها والازاله ديالها. هادشي كيخلينا نسولو بزاف الاسئله, منهم كي سون لي تيب دو جيرم, شنو هما الانواع ديال هاد لي جيرم, كي سون سي كاركتيرستيك, شنو هما المميزات ديالها, كي لو دونجي دي جيرم, شنو هو الخطوره ديالها, كومون لو كور كومباتي لي زاجون باثوجين, كيفاش الجسم ديالنا يقدر يحارب او يتصدى لهاد العوامل اللي هي ضاره, كومون بروتيجيون نوتر كور كونتر لي جيرم, كيفاش نقدروا نحميو راسنا من هاد الجراثيم مثلا. هادشي كامل غادي نجاوبو عليه ان شاء الله في هاد الدرس باذن الله. دونك نبداو في لا بروميير بارتي. عندنا la diversité du germe. Donc on a la présence du germe dans différents milieux. Donc on a la diversité du germe, c'est le mot de الجراثيم. واول حاجه غادي نشوفوا la présence ديالهم. دونك فين كيكونوا, واش عندنا حنا دو ميليو, واش غادي يكون عندنا في لي ميليو اكواتيك ولا غيكون عندنا في الميليو aérien. دونك نشوفوا مثلا باغ اكزومبل الميليو aérien. دونك في الميليو aérien كنهضروا على لي à une température de 37 Celsius, le corps a plusieurs خلينا واحد لابو دي بي واحد الوصف ما كتبش على الجرح بزاف المستعمرات جرثومية, يعني مستعمرات جرثومية تكونت لنا. وهذا مثال واضح اللي نقدروا نشوفوا باغ اكزومبل في الدار ديالنا, باغ اكزومبل لورانج ولا لابوم ولا سميتو ولا البان, كاع كنقدروا نشوفوا انه كيبدا يطرح لهم واحد التعفن. دونك من بعد واحد المده الا خليناهم برا, دونك كيبداو يبانوا عليهم واحد لي كولوني, واحد المستعمرات اللي هما دي كولوني جرثوميه كيبداو يبانوا على لا سيرفيس ديال ديك النبته مثلا. باغي نهضر على الخبز, التفاح كيبدا يبان لنا انه اللون ديالو والليمون مثلا حتى هو كيبان لنا انه الشكل ديالو كيبدا يتعفن, اللون ديالو حتى هو كيبدا يتبدل. هاد الميليو aérien كاين لي جيرم. نشوفو في الميليو en observant
une gauge d'eau de Sognac au microscope. On découvre divers organismes microscopiques tels que Paramecier, animal primaire unicellulaire transporté dans l'eau au moyen de poulies, animal unicellulaire qui voyage dans l'eau avec les bactéries sont l'observation ولا واحد القطره اللي هي ستاغنون اللي هي راكده ما كتبدلش بالميكروسكوب ولقينا فيها بزاف اون ديكو كور ديفير اورغانيزم لقينا فيها بزاف الكائنات مختلفه بحال البرانيسي اللي هو حيوان اولي كيتنقل في الماء بواسطه واحد الاهداب لي بولي اللي هما اهداب بحال الشعيرات. Amib, un animal unicellulaire primaire qui voyage dans l'eau avec des pseudopodes اللي هو حيوان هو اولي كيتعقل في الماء بواحد الارجل كاذبه دونك كيبان بحال غادي عنده ارجل ولكن هو في الحقيقه ما عنده حتى شي ارجل. البكتيريا سو فورم دو باسيل عندنا واحد البكتيريات اللي هما الشكل ديالهم على شكل العصيات هادو هما اللي لقينا في الميليو اكواتيك. دونك هذا كيخلينا نحطوا واحد لا كونكلوزيون اللي هي à partir de ces observations, nous concluons que les bactéries sont présentes dans de nombreux milieux, que ce soit dans l'eau ou dans l'air. Donc, nous avons fait l'observation à partir des observations اللي درنا بلي أن la présence ديال les germes راه كيكون différents milieux. كيكون عندنا في l'eau ولا كيكون عندنا حتى في الميليو أغير في الميليو aquatique. على la présence des légères. Donc maintenant les types de germes. Les types de germes. Donc les types de germes varient en gravité et varient en fonction de leur nature. لأن الجراثيم تتبدل من حيث الحضارة ديالها ومن حيث الطبيعة ديالها أو العمل ديال الطبيعة ديالها. tandis que certains bactéries sont utiles معنى أن هناك بعض الجراثيم اللي هي نافعة. دونك كاين بعض الجراثيم اللي هي نافعة اللي تستخدم sont utiles اللي هي نافعة. باغ اكزومبل عندنا دي جيرم اللي هو بروتوزوار أيضا فيه لي باثوجين وفيه utile فيه النافع وفيه الضار. لي بكتيري أوسي كيكون مثال. لي شامبينيون ايضا كذلك مثال تما فيه لي باثوجين وفيه لي زوتيل. مي لي فيروس اللي هو الاخر غادي نشوفوا ان شاء الله غير دي باثوجين يعني ما كاينش فيه شي فيروس اللي هو ايتيل اللي هو نافع. نبداو بلي بروتوزوار ناخذوا عليهم باغ اكزومبل لي زيكزومبل لاميب بلاسموديوم بريميسي. دونك هادو دي سيليل دي زيتر فيفون اللي هما بروتوزوار. البروتوزوار يعني unicellulaire اللي هو les organes les êtres vivants primaires يعني هما الاولين البروميير اورغان اللي كيتسمى بروتوزوار الحيوانات الاوليه اللي هما كيكونوا unicellulaire اللي هي وحيده الخليه. لي كاركتيرستيك ديالهم دونك هما اورغانيزم unicellulaire وحيد الخليه avec un noyau prononcé مع نواه واضحه. certains pathogènes منهم اللي هما ضارين بارازيتير متطفلين et d'autres naturellement bénéfiques ووحدين بالطبيعه ديالهم فهما نافعين وكيستافدوا منهم. دونك هادو بالنسبه لا بروميير اكزومبل اللي هو البروتوزوار. بالنسبه لا دوزيام جيرم اللي هو لي بكتيري باغ اكزومبل لي باسيل دو تيتانون هاد لي باسيل اللي هما عصيات الكرزاز غادي نهضروا عليهم ان شاء الله من بعد. لي باسوني دو لي العصيات الحليب. هاد العصيات ديال الحليب اللي هما كيكونوا في الدانون باغ اكزومبل شعروا بهاد التختوريه ديال الدانون. بنوموكوك اللي هو واحد المكورات كدير لينا كتصدر لنا لاباغاي ريسبيراتوار دونك كتاثر على لاباغاي ريسبيراتوار. من لي كاركتيريزي ديالها لي زورغانيزم يونيسيلير سون نوايو هما خلايا هما كائنات وحيدة الخلية ولكن بدون نواة. سبيسيفيك سون ناتورالمون بينيفيك دونك كيتميز منها بعض الوحدين اللي هما
نافعين اي سيغتان سو باثوجين ومنهم بعض وحدين اللي هما مضرين بحال مثلا ملي كنهضروا على لي باسيل دو تيتانوس هادو باثوجين لي باتونودولي اللي هما عصير الحليب اللي هما نافعين باغ اكزومبل. نشوفوا لا تخوازيام تيب اللي هما لي شامبينيون. دونك لي شامبينيون فيهم ناخذ واحد 3 اكزومبل. لي شامبينيون بنيسيليوم دونك فطريات البنيسيليوم هادو كيستعملوا في الصيدله. بوريتور دو بان اللي هو العفن ديال الخبز. لا لوفير دو بيير اللي هو خميره البيره. الكارactéristique ديالها organe avec des cellules végétales sous forme de vèvres ou de bourgeons microscopiques certains utiles et certains pathogènes. donc هي كذلك مثال فيها des champignons pathogènes وفيها des champignons اللي هما utiles. par exemple الشامبينيون بنيسيليوم فهو utile. porteur du pain اللي هو pathogène و la levure du bière حتى هو utile. وهما ايضا les champignons des cellules végétales donc هما خلايا نباتيه تمام. donc sous forme de vèvres ou de bourgeons donc كيتكونوا من الالياف اللي هو كيطراو من واحد الدائره ديال التبرعم غادي نهضروا عليها لا بورجيوم ميكروسكوبيك. هادو غادي نهضروا عليها ان شاء الله في هذا الدرس. دونك هادو هما المميزات ديال الشامبينيون. ندوزو لاخر واحد اللي هما لي فيروس. دونك لي فيروس عندنا باغ اكزومبل فيروس دو غريب اللي هو حمى الزكام. عندنا VIH اللي هي حمى ديال السيدا. هاد الحمى ديال السيدا. وعندنا ايضا كورونا باغ اكزومبل. هاد الفيروس كاركتيريستيك اورغانيزم نو سيلولير كائنات غير خلويه كي نو مونطر لا في كلوركيل في على لانتيريور دو لا سيلول ما كتكونش حيه حتى كتدخل او كتسرب على لانتيريور في الداخل ديال الخلايا. دونك ما كتولي حيه حتى كتدخل لخليه اخرى. دونك هي كتكون عندنا خليه وحده وغادي نهضروا على هاد لابارتي. دونك هي كتكون عندنا تاع اورغانيزم نو سيلولير بحال كنقولوا اتر نو فيفون بحال كنقولوا اتر نو فيفون يعني كاين غير حي ولكن ما كيولي حي ولا حتى كيكون لنا واحد لوطخ سيلول ou il se multiplie et élimine des plus petits micro-organismes et donne un pathogène et un parasite obligatoire. Donc هما كيتكاثروا كيدخلوا لداخل كيتكاثروا des petits organismes هما اصغر وحدين مضرة ومتطفلة بالضرورة إلزامية بحال يعني كاع لي فيروس يعني فيروسات نافعة. حتى لحد هنا كنكونوا هضرنا على لي 4 تيب ديال لي جيرم اللي عندنا في الكور ديالنا. ندخلوا لي كاركتيرستيك ديالها. لي كاركتيرستيك دي جيرم دونك عندنا بروميير لي مولتيبليكاسيون رابيد. لا مولتيبليكاسيون رابيد شي بكتيري نشوف لا ديفيزيون ستيلر. عندنا في لا دوكيمون 2 مولتيبليكاسيون دي بكتيري دون ان ميليو نيتريتيف رينوفلابل. دونك عندنا في واحد الوسط اللي هو مقيت وغير متجدد. شفنا فيه هاد لي بكتيري. دونك تبع معايا في لا دوكيمون اغوش. عندنا في الاول في لي 20 مينوت بروميير كانت عندنا اون سيل بكتيري عندنا وحده ابخي طرا لها واحد لا ديفيزيون ولات جوج فاهمين غير في 20 مينوت كانت وحده ولات جوج. دونك هذوك الجوج ابخي 20 مينوت لا دوزيام 20 مينوت تما غيعطيونا 4. دونك ابخي 4 غيعطيونا 8 غتعطينا 16 غتعطينا 32 وغادا كادو اكسيتيرا. هكا غادي تبقى غادا. دونك هنا كيطرا لنا واحد لا ديفيزيون يعني بكتيري كيطرا لها واحد لا ديفيزيون ديفيزي كتولي لنا 2 كيعطيونا 4 كيعطيونا 5 كيعطيونا 8 كيعطيونا 6 وغادا اكسيتيرا حتى كيطرا لنا واحد الملتيبليكاسيون حتى كيطرا لنا واحد التكاثر. نشوفوا في لو نومبر ديال لو بكتيري في لا دوكيمون 3 ايفوليسيون دو نومبر دو بكتيري دون ان ميليو دو كولتور رينوفلابل اللي هو في نفس لا كولتور في واحد الوسط اللي هو مقيت غير متجدد. في
بروميير 5 اور اللي هما الساعات الاولى اللي 5 ساعات الاولى كنشوفوا بلي ان لاكوب كان ستابل تقريبا عرفتي يعني لو نومبر ديالهم ما طراش لواحد ديفلوبمون كبير. من بعد 5 اور كنشوفوا واحد لوغمونطاسيون اللي هي مرتفعه. باغ اكزومبل في لي بروميير 5 اور كانت في 100 مليون ابري 5 اور في الساعه 10 في 10 ولات واصله لنا حتى تقريبا 1700 ولات واصله لنا ل 1700 يعني طرا واحد الديفلوبمون اللي هو كبير. دونك هنا كيخلينا نقولوا بلي ان لي بكتيري سو بروليفير par division cellulaire directe. Donc كنقولوا بلي ان لي بكتيري سو بروليفير par division cellulaire directe. دونك لان الجراثيم كتطرا لها واحد التكاثر او كتكاثر لنا من خلال الانقسام الخلوي. دونك كدير واحد التكاثر على حسب الانقسام الخلوي ديالها. متفقين الاخوان؟ ندوزو نشوفو لا دوزيام شوز اللي هو عندنا لا دوزيام بكتيري اللي هما لي فيروس. لا دوزيام جاو لي دوزيام لي فيروس ce sont des parasites obligatoires qui ne se développent qu'à l'intérieur de cellules vivantes appelées cellules hôtes. هاد لي سيلول زوت اللي هما الخلايا المضيفة لي فيروس كيدخلوا ليهم ياك وكيطرا لهم واحد ديفلوبمون في لانتيريور ديال لي سيلول زوت في الخلايا المضيفة كيطرا لهم واحد الديفلوبمون لداخل. غادي نشوفوه هنا ان شاء الله. لا مولتيبليكاسيون دو فيروس سو في بار زيتاب سويفون. دونك غادي نبداو في الوثيقه في لا دوكيمون اللي عندنا. دونك كيف كيبان لك غادي نبداو من عندنا ادغوات دونك من لي فيروس من هنا غنبداو من هنا ان شاء الله من هنا. دونك غادي تشوف يبان لك كلشي في لا بروميير ايتاب اديزيون دي فيروس على السيلول يعني لاديزيون دي فيروس على السيلول يعني كيدخل. دونك البدايه الاولى هي الدخول ديالو هي فين غادي يدخل لينا. في لا دوزيام ايتاب injection du matériel génétique viral dans la cellule. Donc كيعطينا كيلوح واحد لا ماتيريال جينيتيك. دوك هاد لا ماتيريال جينيتيك انا غنشرحها لكم بواحد الكلمه ولكن هي كتسمى بالا ار ان. ما كتعرفوش الا ار ان دونك نتوما كتعرفوا غير الا دي ان. الا دي ان هو ار ان ولكن نقولوا دابا انتم ما كتعرفوش الا ار ان دونك نعتبروا غير ا دي ان. دونك هاد لا دي ان بحال كتلوح هي الا دي ان ديالها. دونك كتلوحو في لا سيلول اوت كتلوحو في ديك الخليه المضيفه او في ديك اللي غادي تدخل عليها. من بعد هاد لانجيكسيون كيطرا لينا لا برودكسيون دو نومبر فيروس دون لا سيلول. هنا كيطرا لنا كيبدا هذيك الخليه كتولي هي تنتج. دونك هي كدير لنا واحد لا برودكسيون ديال لي سيلول ديال لي فيروس. هذيك لا سيلول اوت كدير لنا واحد لا برودكسيون ديال لي فيروس. من بعد لا برودكسيون كدير لنا هذيك لا سيلول اوت سيكلاتي اي ليبراسيون دو نوفو فيروس كي كونتامين دوطخ سيلول. دونك هذيك لا سيلول اوت كتخرج لينا كتحرر او كتنفجر هي كتموت وكتحرر لينا واحد بزاف الخلايا واحد بزاف فيروسات اللي هما جداد دو نوفو فيروس كيعاديو كونتامين دوطخ سيلول كيبداو يعادوا لينا لي سيلول الاخرين. كيف كتشوفوا هنا هنا كيطرا لنا ليبراسيون. دونك هنا كيطرا لنا ليبراسيون كيبداو يطرا لنا ليبراسيون ابري كطرا لنا لا انفيكسيون. لانفيكسيون هي العدوى. دونك كتنتشر لنا العدوى كيطرا لنا واحد لا كونتامين ديال لي زوطخ سيلول. دونك هذيك لي زوطخ سيلول كديكم مثال حتى هي غادي يطرا لها من الاول لا ملتيبليكاسيون غادي يطرا لها من الاول. دونك غادي يطرا لها la vision du virus ou après l'injection du matériel génétique viral dans la cellule ou la production de nombreux virus dans la cellule et la cellule haute s'éclate et libération de nouveaux virus qui contaminent d'autres cellules. La circulation le virus غادي يطرا ليه واحد الديفلوبمون وهنا كيطرا ليه واحد لا ملتيبليكاسيون. دونك الملتيبليكاسيون
ابارتي لي سيلول يعني انطلاقا من الخلايا المضيفه. متفقين؟ دونك في الاول كان عندنا multiplication la division cellulaire. دابا عندنا autre multiplication. باش نديرو واحد الريزومي ديال هاد لي multiplication، قال لك les organismes microscopiques se caractérisent par leur reproduction rapide si l'environnement est approprié. On distingue plusieurs types de reproduction dans les germes. Donc في الاول هضرنا على la division. Donc déjà هضرنا عليها هي la séparation et la division du germe en deux germes égaux. On le trouve dans les bactéries et les animaux primaires. Donc la division كتكون عندنا les bactéries par exemple كيكون عندنا les bactéries ولا les animaux primaires هو اللي كيطرا عندهم هادشي، كتكون خليه وحده وكتقسم لجوج. bourgeonnement. Donc le bourgeonnement ما هضرناش عليه، نشرحو دابا. Il se caractérise par la croissance du bourgeon par l'organisme microscopique. Puis il pousse, puis de nouveau bourgeon on pousse et on le trouve dans le ver et certains animaux primaires. Donc le bourgeonnement اللي هو التبرعم. التبرعم شنو هو التبرعم؟ par exemple كيكون عندنا واحد الخليه اللي مثلا نهضروا على لو فير الخميره. دونك الخميره ولا لي شامبينيون باغ اكزومبل نهضروا على لي شامبينيون. لي شامبينيون كتكون وحده كيخرج منها ان نوفيل جيرم. دونك منها كيخرج واحد الجزء اخر، واحد لابارتي منها كتعطينا واحد الجرثومه اخرى هي لا ميم اسبيس، كتكون نفس النوع، غير هي ماشي بحال لا ديفيزيون. لا ديفيزيون كيكونوا متساويين، دونك ملي كتقسم كتكون متساويه. هذه لا، هذه البورجيون المتبرعم ملي كيكبر كيعطينا هو كيخرج منه واحد اخر جديد، هذاك الجديد صغر منه ماشي قدو. شايفين؟ دونك كيكون صغر منه عاد كيبدا يكبر، وملي كيكبر هو كيخرج منه واحد الجزء، واحد لابارتي منه بحال كيخرجها وكتعطينا واحد اوتر جيرم. دونك هذه هي البورجيونمون. لا سبوريلاسيون هو التبوغ. سيغتان سبور او الابواغ سبور ديجا قريتو عليهم في العام اللي فات في لا reproduction chez les plantes. reproduction chez les plantes عند les plantes sans fleurs. les spores كيكونوا في l'arrière du feuille. certains spores se distinguent par la production de spores puis se propagent. Lorsque les conditions sont trouvées, ce spore se développe et devient de nouvelles germes du même type, comme le pénicillium. Donc مثلا البينيسيليوم اللي هو دي شامبينيون تا هما كذلك مثلا كطرا عندهم هاد العمليه التبوغ، يعني واحد الخليه واحد الجيرم مثلا واحد الجرثوم واحد الشامبينيون هو كيخرج منه بزاف دي سبور، بليزيور سبور، بزاف ديال الابواغ تيخرجوا منه. هاد الابواغ اللي هما كيتحطوا في داك البلاصه في اي ميتها مكان، يعني مثلا داخل جسم الانسان او اي منطقه اللي هما غيطرا فيها واحد التكاثر اللي غادي تكون فيها الظروف ملائمه، لي كونديسيون فافورابل. من بعد غادي يكبروا وغادي يتحولوا لي جيرم، دونك غادي يولوا دي جيرم. وبحال هكا هذه هي لا سبوريلاسيون. دونك هذا هو التبوغ، بحال لا ميم شوز بالنسبه للريبرودكسيون شي لي بلانت سون فلور. بحال هكا هما كيكون عندهم واحد دي سبورونج على غير ديال لي في، هذيك لي سبورونج اللي هما واحد الاكياس بوغيه اللي هما كيطرا لهم واحد الايكلوزيون، كيطرا لهم واحد الانفجار. من بعد كيعطيونا واحد لي سبور، هذيك دي سبور كيطيحوا في التربه ملي كيلقاو الظروف الملائمه كيكبروا. هذا في الريبرودكسيون شي لي بلانت سون فلور. آخر حاجة multiplication spécifique du virus. Là où la virus s'infiltrait dans la cellule de l'organisme, alors les nouvelles génétiques de la chair fusionnent avec le noyau de la cellule, les nouvelles génétiques, et ce dernier produit les composants du virus, après quoi la cellule mort
en libérant un grand nombre de virus. Donc, il faut la multiplication des virus. Donc, il y a que تدخل à l'intérieur de la cellule hôte اللي هي الخلية المستهدفة. من بعد كتلوح فيها لاجين ديالها وهذيك لا سيلول hôte كتولد لنا واحد لا برودكسيون ديال لي فيروس وكتخرج لنا واحد دي بليزيور فيروس. من بعد كتطرى ليها كتموت. هادو بالنسبة لا بروميير هضرنا على البروميير ايطاب اللي هي ملتيبليكاسيون رابيد. دابا ندوزو لا توكسيميي شي لي باسيل. دونك غادي ندوزو لواحد النوع الثاني ديال او مميز ثاني ديال الجراثيم اللي هو لا توكسيميي او ما يسمى بالسمين اللي هو جاي من كلمه السم. دونك باغ اكزومبل غادي ناخذ واحد لي زيكسبيريونس. هاد لي زيكسبيريونس كيهضر لنا بور كومبرون comment agit le bacille tétanique. La bacille tétanique اللي هي le bacille tétanique اللي هي عصية الكزاز اللي واحد المرض كيصيب لنا لاباراي musculaire الجهاز العضلي. Donc on propose les expériences suivantes. عطينا واحد les expériences دونك نبداو بهم. عندنا لي سيري. دونك غادي نديرو واحد الجروب 1. دونك في الجروب 1 عندنا injection de 1 cm cube du bacille tétanique. donc خشينا فيه واحد الحقنه ديال 1 سم ديال الباسيل تيتانيك. في الاخر في الريزلتا عطاتنا اباريسيون دي سيمبتوم دو تيتانوس بوي لا مور دي سيري. دونك ظهرات عليه اعراض ديال المرض ديال الكزاز ومن بعد مات. في لا جروب 2 injection de 2 cm d'un filtre bouilli du bacille tétanique 2 cm cube عذرا. الفلتره دونك نهضروا على الرشاحه او الترشيح اللي طرا. دونك لا فلتراسيون اش كنديروا في هاد لا فلتراسيون كناخذوا واحد لو ياك وكنديروا معاه لي باسيل تيتانيك. من بعد كنديروا واحد كنفلتريو لي باسيل تيتانيك كنحيدوهم. دونك انت شوف كناخذوا لو كنحطوا فيهم لي باسيل تيتانيك وكنغليو معاهم كندوروا كنحركوا معاهم. دونك كنخليو تما. من بعد كنقوموا بواحد الترشيح يعني كنديروا واحد الفلتراسيون. دونك ملي كنديروا ديك الفلتراسيون كيبقى لنا غير الماء بوحدو. كنحيدوا دوك لي باسيل تيتانيك دوك عصيات الكزاز كنحيدوهم. دونك كيبقى لنا الماء. دونك هذاك الماء شديناه درنا عليه واحد لانجيكسيون في هذيك السوري. في لو ريزلتا عطاتنا في لو ريزلتا هنا عطاتنا اباريسيون دي سيمبتوم دو تيتانوس بوي لا مور دو سوري. دونك كيف كتشوفوا هنا ظهرت عليه الاعراض ومن بعد مات. في لا تروازيام جروب عندنا انجيكسيون دو 2 سم كيب دو ديستيلي اي ستريليزي. شدينا واحد الماء اللي هو مقطر ومعقم يعني ما فيش جراثيم. حقناه درنا واحد لانجيكسيون. السوري فيفون دونك الفئران حيه دونك ما ماتش. L'analyse du résultat de chaque expérience. Donc, la première expérience, quand on dit que les souris du groupe 1 mourront car on leur a injecté le bacille tétanique qui est mortel. Donc, مني خشينا لهم مني حطينا لهم داك السم او داك العصيات الكزاز اللي هما لي باسيل تيتانيك. دونك هذيك العصيات التيتانيك راه هي مميته. داكشي علاش ماتوا. لا جروب 2 الجروب 2 لي جروب 2 لي سوري دو جروب 2 mourront car on leur a injecté le filtre d'une culture du bacille tétanique contenant des substances toxiques. Donc هنا كنقولوا بلي ان واخا حيدنا هذوك لي باسيل تيتانيك باقا لينا دي سبستانس غادي يكونوا خارجين لنا دي سبستانس اللي هما توكسيك. خرجت لنا واحد المواد اللي هي سامه. Les souris du groupe 3 restent en vie car on leur a injecté de l'eau distillée. Donc حيتاش خشينا لهم حقناهم غير بالماء عادي. دونك ما طرا لهم والو. لا كونكلوزيون اللي كتخلينا نحطو هي ان هاد لي باسيل تيتانيك دونك عندهم كيتميزوا بواحد المميز اللي هو لا توكسين اللي هو السمين. دونك هما واخا ما يكونوش واخا ما يدخلوش للجسم ديالك كيلوحوا لك السم كيلوحوا لك واحد السمين. من هنا كنقدروا نعرفوا بلي انه كنديروا واحد لا كونكلوزيون nous concluons de ces observations que le danger des organismes microscopiques est également mis en évidence par leur production
d'une substance dangereuse et toxique appelée toxine. Donc هنا كنستنتجوا بلي انه من خلال الملاحظات بلي هاد لي زورغانيزم ميكروسكوبيك راه عنده واحد لوطر كاركتيرستيك اللي هو التوكسين. هاد التوكسين اللي هو واحد لا سبستانس توكسيك، واحد الماده سامه. هاد الماده السامه كيقدر يلوحها لك هو بلا ما يدخل هو، دونك بلا ما يدير واحد بلا ما سيركيلي في الجسم ديالك، دونك يقدر يلوح غير ديك الماده تدخل الدم ديالك، وبالتالي راه هو دار اللي عليه. متفقين؟ دونك هنا كنكونوا استنتجنا بلي ان كاين واحد الماده اخرى اللي كتسمى بلا توكسين اللي هي واحد سبستانس دونجوروز اي توكسيك. ندوزو لا تروازيام ايطاب اللي هو شونجمون ديفلوبمون رابيد، التغير والتطور السريع كيكون بالنسبه للفيروس. Certains virus, incluant par exemple les virus de la grippe, avec sa capacité à changer rapidement de forme, ce qui rend le corps incapable de lui résister. Il est difficile de contrôler sans traitement sous forme d'épidémie, grippe aviaire et les grippes porcines. Donc مثلا هنا عندنا les virus de la grippe، حمى الزكام. donc حمى الزكام كيمكن لها تبدل كل سنه. دونك كيف كل سنه كتعرفوا بلا غريب افيير ولا لا غريب بورسين اللي هي مثلا انفلونزا الخنازير او انفلونزا الطيور، هما راه من العائله ديال لا غريب، من العائله ديال حمى الزكام. ولكن المميز اللي كتميز به سو كاركتيريسي با لا شونجمون ديالها. الشونجمون ديالها دونك كتبدل، دايره بحال الجواسيس. دونك بحال الجواسيس دونك كيتبدلوا، كل مره كتدخل الجسم ديالك فهي كتدخل لك بواحد الشكل اخر. دونك الجسم ديالك كيكون ديجا عارفه بالشكل الاولاني، دونك الشكل الثاني ما كيعرفهاش به. دونك بالتالي خاصو يدير واحد لوطر ايمونيتير، خاصو يدير واحد المناعه اخرى يبدا فيها باش يلاه يتصدى لها. دونك هذا هو باش كتميز لي فيروس، ايضا كتميز بلا شونجمون و ديفلوبمون رابيد. وبهذا كنكونوا سالينا الدرس ديالنا لا بروميير بارتي، ونشوفوا ان شاء الله في لا دوزيام بارتي في الفيديو بروشين اللي هو غادي نهضروا فيه على ليمينيتير ناتشورال. اللهم يسر.